ايام قبل العيد، مازال العيد 17 يوم. خير ياسر. ها هما اللي منا، هما اللي واعرين، هادو اللي منا، هادو اللي منا، ها هما هادو اللي عازلهم هنايا، فهمت؟ راه مبيوعين هادو اللي فيهم الرقم، الناس راه جات ورشمت الحولي ديالها. قال لك 5000 درهم و 480 درهم. الله يستر وصافي هذا العام. قال لك الدعم. اخوان ما كاين ما يعجب في الاثمنه. والله لو كان غير سيدنا ان شاء الله يقول لك ما كانش العيد خير، والله العظيم هادشي ما بقاش يعجب. هنا الحواله ما بين 5000 4800 و 5000 درهم.